أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتم على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف إخوته آية للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن أصبع إن أبانا لما في ضلال مبين أن اقتلوا يوسف فاطرحوا أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعد قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف والقوا في غيابة الجب يلتقط بعض سيارة المتفاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف إن لولا ناصحون أرسل معنا ومن يرضى ويلعب وإن لولا حافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون قالوا لن نأكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا به واجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا ما فاكله الذئب فما أنت بمؤمن الله ولو كنا صادقين وجاءوا على قميص بدم قد الذئب قال بل صبرت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فارسلوا واردا فدل وقال يا بشرى هذا غلام أسر بيضاء والله علم يا من المشرب بثمن مخصن رائم مادودة فكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته يكرمي مثباه ساقيا فعلوا نتخذ ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلم من تأويل الأحاديث ولو غالبنا على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ الشرطة آتينا حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين مراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت ألهيت لك قال معاذ الله إن ربي يحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا رأى برهان ربي كذلك نصرف عنه السوء والفحشاء إنه من بعدنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدا لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا يحسن عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهله كان قميصه من قبل فصدق وهو من الكاذبين وإن كان قميصه من قد من دبر فكذب وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر فقال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف عارض هذا واستغفر لي لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسبة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاة عن نفسه قد شغفها حبا إن لنا في ضلال منه فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكين وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرن وقطعن أيديهن وقلن حاشا لما هذا بشرا هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره لو يسجنن وليكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدأ من بعد ما رأى الآيات ليسجنه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير من نبئنا بتأويله إن نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير من الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر الله تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم لكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وما الآخر فيسلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهم اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلن 7 نجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ افتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون قالوا ضغط أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمتنا ننبئكم بتأويله فأرسلوا يوسف أيها الصديق وافتنا في 7 بقرات سمان يأكلن 7 نجاف
وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجو إلى الناس لعلهم يعلمون قال تذرون 7 سنين دابا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يأكلون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأل ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز لا نحسس الحق أنا راودته عن نفسي بأنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخن بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. قال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال جعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكان يوسف في الأرض يتبوأ من حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير الذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم قال أتوني بأخ لكم من نبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتون به فلا كيل لكم مني ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباؤنا لفاعل وقال لفتيانه جعلوا بضاعة في رحالهم لعلهم يعرفون إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا من الكيل فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما آمنتم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن نرسل معكم حتى تؤتون موثقا من الله إذا تأتون نبي لا يحاط بكم فلما أتوا موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وتدخلوا من باب متفرق وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفسه يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمنا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آبى إليه أخاه قال إني أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن نيات والعير نركم لسارق قالوا واقبلوا عليه ماذا تفقدون قالوا نفقد سؤال الملك ولمن جاء به حمل بعير ونمي زعيم. قالوا تالله لقد علمنا ما جئنا لنفسد في الأرض ما كنا سارقين. قالوا جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بأوعيتهم قبل بياء أخيه ثم استخرج من بياء أخيه كذلك قدنا يوسف ما كان يأخذه في دين الملك إلا إن شاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم يقال يسرق فقد سرق كل من قبله فسر يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أن يشهد مكان والله ما تسبن قالوا يا أيها العزيز إن الله بن شيخ كبير فقد أخذنا مكانه إن نراك من المحسنين قال معاذ الله إن نأخذ إلا من وجد متاعنا عنده إن ذل ظالمون. فلما استيأسوا منه خرجوا نجيا قال كبير ما لم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطوا في يوسف فلا نبرح الأرض حتى يأذن لي أبي ويحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إنما ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين وسل القرية التي كنا فيها والعير التي قبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم يمينا ولا عليم الحكيم تولى عنه وقال يا أسفا على يوسف وبيض عينا من الحزن فهو كذيب. قالوا تالله تفتح تذكر يوسف حتى تكون حرجا وتكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قال يا أيها العزيز مسنا وأهل الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فوفنا الكيل وصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف أخي إذا أنتم جاهلون قالوا إنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه يتقي يصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثر الله علينا من كنا الخواتين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم ويرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوا على وجهه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فرتد بصيرا قال
ألم أقل لكم إني أعلم أن لما أردنا قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه إلى العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تعبير رؤياي من قبل قد جعل ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما شاء إنه العليم الحكيم ربي قد آتيتني الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لديهم إذ يجمعوا أمرهم وهم ينظرون وما أكثر الناس ولو حرص من مؤمن وما ترسل عليه من أجر ولا ذكر العالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثر من الله إلا وهم مشركون فمنهم تأتيهم غاشية من عذاب الله وتأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم.